هي الخلفة مسؤولية الست ولا الراجل؟ مسؤولية الست فنطلعها ولا مسؤولية الراجل والراجل ما يعيبوش غير جيبه؟ هي الخلفة رزق ربنا ملناش دخل فيه خالص ولا هي علم هات وخد ونتكلم ونشوف ازاي بيتعالج؟ ازيكم يا رجاله؟ انا عمر عزازي استشاري جراحات الذكوره في القصر العيني، ودي قعده رجاله. لو هنتكلم عن تأخر الإنجاب فهو مهم من كل الاتجاهات، من حيث الضنا غالي ومن حيث الورث ومن حيث العزوة. وممكن يكون العيان عنده أمراض الدنيا كلها ومش عايز يتعالج منها، لكن عند الخلفة يصرف دم قلب عشان يتعالج ويخلف. وهنعرف ده لو بصينا على صناعة زي صناعة أدوية تأخر الإنجاب وصناعة الحقن المجهري اللي بتوصل عالميا ل 25 مليار دولار ومتوقع توصل ل 43 مليار دولار سنة 2033. عشان كده عايزين نتكلم عن تأخر الإنجاب بشكل علمي، نوضح فيه هل تأخر الإنجاب ليه حل ولا ملوش، وهل حله على طول الحقن المجهري وعلى طول عمليات جراحية، ولا ممكن يكون حله بعض العلاجات الدوائية، ومين المسؤول عن تأخر الإنجاب. تعالوا نشوف مع بعض. تأخر الإنجاب هو مرور أكتر من سنة وفي بعض الحالات أكتر من 6 شهور من دون حدوث حمل، رغم وجود علاقة منتظمة متكررة من دون أي وسيلة لمنع حمل، ونسبته عالميا حوالي 17.5%. يعني 1 من كل 6 كابلز، وفي 50% من الحالات الراجل بيكون هو المشكلة أو على الأقل جزء منها. بعض الأحيان بيكون في أسباب واضحة ودي 80% من الحالات، وبعض الأحيان بيكون غير معلوم السبب ودي حوالي 20% بس. أنا هنا مش عايز أتكلم بشكل علمي معقد يفصلكم، وتعالوا أحكي معاكم زي ما بحكي مع كل الكابلز اللي بيجولي في العيادة. أولا، ودي حاجة لازم أبدأ بيها الكلام وبرضه هنهي بيها، إن الموضوع 100% رزق. يعني لو أنت أو الزوجة عندكم مشكلة وربنا أراد إنك تخلف هتخلف، والعكس صحيح. وده بقوله عشان نحط كل حاجة في مقامها. مفيش حاجة اسمها هتطلعها عشان حصل تأخر الإنجاب، وزي ما الخلفة رزق حبكم لبعض رزق، وعيشتكم مع بعض سند لبعض رزق. مش هطول في النقطة دي عشان لا أنا شيخ ولا أنا أسامة منير، وخلينا نخش في النقطة التانية على طول. تأخر الإنجاب هو مسؤولية مشتركة بين الطرفين، الزوج والزوجة. يعني ما ينفعش أنا كدكتور ذكورة أعالج الزوج وحركة الحياة المنوية عنده والتشوهات والدوالي وانسى الزوجة وسنها وخصوبتها والتمويض اخباره ايه. وما ينفعش كدكتور نساء تعالج الزوجة وتطلب لها مليون تحليل وفحص وتنسى الزوج، تنسى انك تعمل له تحليل سائل منوي واحد بس يوحد ربنا. مش هتكلم عن عوامل تأخر الإنجاب عند الزوج لأني بحب التخصص، فدايما هطمن سريعا على انتظام دورة الزوجة الشهرية، وبالكتير قوي هطمن على كام هرمون يعرفوني أخبار التبويض ايه، ولو في أي مشكلة يبقى نشوف رأي زمايلنا في أمراض النساء. لكن بقى تعالوا مع بعض نتكلم بالتفصيل عن الراجل. ايه اللي بيحدد خصوبة الراجل؟ قبل ما اشوف تحليل السائل المنوي لازم اسال واطمن على العلاقة المنتظمة المتكررة في وقت التبويض، وهتلاقوني بكرر الكلمة دي كل شوية. يعني ما ينفعش تيجي تقول لي انا مسافر وما قابلتش مراتي غير شهر شهرين بس وتيجي تقول لي انا عندي تاخر انجاب، وما ينفعش تيجي تقول لي انا كل مره في اسبوع التبويض نكون متخانقين او ما كانش ليا مزاج في العلاقه وقتها. طب ما هو ده الوقت اللي الحيوان المنوي هيقابل فيه البويضه، ومن غير ما يتقابلوا مهما عمل مش هيحصل حمل. اخيرا طبعا لازم نطمن على ان العلاقه الزوجيه كويسه وما تكونش قصتهم زي قصه حبايبنا اللي عندهم ضعف شهر العسل، اللي ممكن تبقى تشوف الفيديو بتاعهم على القناه عندي. اما بقى بالنسبه لتحليل السائل المنوي بنشوف فيه 3 حاجات اساسيه مع شويه حاجات تانية فرعيه. اول حاجه هو عدد الحياه المنويه، واللي هو حسب اخر تحديث من منظمه الصحه العالميه سنه 2021 لازم يكون فوق 16 مليون. وتاني حاجه ان الحركه التقدميه اللي رايحه تجيب جون فوق ال 30%. ماليش دعوه باللي بيلف حوالين نفسهم، انا ليا دعوه اللي بيتحرك في اتجاه المويه. اخيرا ما عنديش مشكله خالص يكون في 96% حيوان منوي متشوه، بس انا كل اللي محتاجه 4% سلام ما فيهمش تشوهات. طبعا ده الحد الادنى، والافضل اكيد لو اكتر من كده. طب هل في حاجه تانية ممكن تحدد خصوبة الراجل؟ أيوة، زي تحليل تكسير الحمض النووي، وحاجات تانية ممكن نتكلم عنهم بشكل منفصل بعدين. نيجي بقى للسؤال التاني، طب يا دكتور إيه اللي ممكن يأثر على خصوبة الراجل؟
ايه اللي ممكن يخلي عدد الحيوانات المنويه قليل جدا او حركتها ضعيفه او شكلها في تشوهات؟ تخيل بقى اول سبب ان التحليل غلط. والله عشان كده حسب كل المراجع العلميه ما ينفعش نعتمد على تحليل واحد، ولازم على الاقل 2 ان لم يكن 3. وده لان التحليل مهما كان فهو فيه عامل بشري، سواء من المريض او سواء من المعمل اللي عمل فيه التحليل. المريض ممكن يكون في الوقت ده كان عنده شويه سخونيه او عنده شويه التهابات او كان بياخد مضاد حيوي، فبالتالي اول حاجه لازم نعملها نعيد التحليل ونتاكد اكتر من مره. طب لو احنا اتاكدنا خلاص من المشكله، ايه بقى اشهر الاسباب اللي بتاثر على خصوبه الراجل؟ هبدا باول حاجه وهي التدخين. بص يا دكتور، انا الكلام ده ما يجيش معايا. انا ابن عمي بيدخن وحريق الدخان ومعاه ما شاء الله زربيح عيال. هنا لازم اقول ان تاخر الانجاب ليه عوامل مشتركه مش عامل واحد، وان استجابه كل فرد مختلف عن التاني. يعني ايه الكلام ده؟ يعني ممكن حد يكون بيدخن بس ما عندوش اي حاجه تانية فما يتاثرش قوي، لكن ممكن حد تاني يكون بيدخن وعنده قابليه جينيه لتاخر الانجاب، جينيتك كوز، وعنده دوالي فيتاثر. في حد مصنعه كان 100 مليون، التدخين قطم نص المصنع فبقى عنده 50 مليون برضه كويسين. لكن في حد تاني مصنعه يا دوب 20 مليون مكفيين وكويسين، لكن التدخين لما قطم نصهم بقوا 10 مليون، بقوا غير كافيين وعملوا تاخر انجاب. في ناس تانية بقى التدخين ما اثرش على العدد خالص، لكنه راح وضرب الديل واثر على الحركه وخلاها النص. وده بيبقى واضح جدا جدا وبنشوفه بشكل واضح وصريح انه بمجرد ايقاف التدخين 6 شهور نسب رهيبه بيحصل عندهم تحسن، وبيجي لنا بخبر جميل ان المدام حامل. تاني حاجه بقى هي الدوالي، والدوالي موجوده عند الرجاله كتير، حوالي 15 ل 20%. يعني من الخمس ست رجاله اللي قاعدين قدامي في واحد منهم على الاقل عنده دوالي. بس هل لازم الدوالي دي تكون مأثره عليهم؟ خالص. نسبه كبيره عايشين حياتهم زي الفل ومخلفين طبيعي ومفيش اي مشاكل. 40% بس من اللي عندهم دوالي كبيره ممكن يجي لهم تاخر انجاب اولي، وفي 80% للاسف بعد ما يخلفوا اول او تاني او تالت مره ممكن يجي لهم تاخر انجاب تاني. فلو انت من الناس اللي الدوالي مأثره عليه، بمجرد ما بنعالجها بيحصل حمل طبيعي في اكتر من 50% من الحالات. وهنتكلم بالتفصيل عن الدوالي واسبابها وعلاجاتها وكل حاجه في حلقه مخصوصه. رقم 3، لو في اي خلل في الهرمونات بالذات هرمون الذكور، فده بيأثر على عدد الحيوانات المنويه وتصنيع الحيوانات المنويه، واتكلمنا على ده بالتفصيل في حلقه هرمون الذكوره، ممكن ترجع لها. رقم 4 بقى لو في التهابات، ودي بسيطه الحمد لله، لان بمجرد ما نعالج الالتهابات المريض يقول الدكتور ده ساحر، اداني مضاد حيوي اسبوعين ما شاء الله حصل بعديها حمل. رقم 5، التعرض لاي شيء بيأثر على كفاءة الخصية، سواء إشعاع أو كيماوي أو مواد ضارة أو أي أدوية. دول كده الأسباب الأكثر انتشارا. طبعا في أسباب تانية بس دول هم الأكثر انتشارا في المجموعة معروفة السبب اللي احنا قلنا حوالي 80%. لكن الناحية التانية زي ما اتفقنا ان في حوالي 20% لسه ما عرفناش السبب لسه مستخبي عند ربنا. ممكن يكون سبب جيني او سبب خلقي او اسباب لسه لغايه دلوقتي ما عرفناهاش، ودول بنعرفهم اني بكون عالجت سبب وبرضه مفيش خلف ومفيش تحسن، او اصلا مفيش اسباب ومفيش خلف. السؤال الثالث والاهم، طب يا دكتور اعمل ايه لو انا عندي تاخر انجاب؟ رقم 1، لو في سبب نعالجه، يعني لو في تدخين نوقف تدخين، لو في دوالي نعمل لها عمليه، لو في خلل في الهرمونات نظبط الهرمونات، لو في التهابات ناخد مضاد حيوي. طب لو مفيش سبب وعالجنا كل الاسباب ولسه مفيش تحسن، ساعتها ممكن ناخد بعض التنشيط اللي اسمه في الطب امبيريكال ثيرابي او العلاج العمياني العشوائي. والله ده اسمه العلمي كده. عشان القصه تنتج اكتر فانا بقول لها عايزه زنك خدي زنك، عايزه فيتامينات خدي فيتامينات، عايزه مضادات للاكسده خدي مضادات للاكسده. طب امتى اقدر انتظر تحسن وحدوث حمل بعد علاجات تاخر الانجاب، او اقول لا قدر الله ما حصلش نصيب؟ لازم ادي فرصه للعلاج على الاقل من 3 ل 6 شهور. ليه يا دكتور؟ ما انا خلصت الروشته وكررتها ومش عايز اكررها تاني. عشان تصنيع الحيوانات المنويه بياخد جوه الخصيه منه 70 يوم، وبياخد حوالي 15 يوم عشان ينتقل عن طريق حاجه اسمها البربخ حوالين الخصيه. يعني لازم طول فتره التصنيع والنقل المصنع يكون بياخد دواء او بتبعد عنه اي حاجه كبسه على نافوخه زي الدوالي او التدخين. فكده كده ما تكلمنيش قبل 3 شهور. طب ليه 6 شهور يا دكتور؟ عشان زي ما اتفقنا في اول الحلقه لازم ندي فرصه للعلاقه المتكرره
المنتظمه في وقت التبويض. يبقى من الاخر لازم تاخد العلاج على الاقل 3 شهور، وتدي فرصه للعلاقه المنتظمه المتكرره في فتره التبويض لمده 6 شهور. طب لو بعد ده كله لا قدر الله ما حصلش نصيب، هنا بقى ممكن نستخدم وسيله من وسائل الانجاب المساعد زي التلقيح الصناعي او الحقن المجهري، وده بنحدده على حسب الحاله. والحقن المجهري ممكن يكون عن طريق القذف الطبيعي او يكون عن طريق حيوانات منويه من داخل الخصيه، وبرضه ده بنحدده على حسب الحاله، ممكن نتكلم عنه فيديو منفصل وقت تاني. طب يا دكتور من الاخر كده بعد كل الكلام ده ايه العلاج الافضل لتاخر الانجاب؟ العلاج بيتحدد بناء على عوامل كتير، بتبتدي من الوضع المادي، وبنراعي ان نبدا بالاقل تكلفه والاقل انترفنشنز ان امكن، وكمان ناخد بالنا من سن الزوجه وخصوبتها وهل عندها اي مشاكل ولا لا. لازم برضو نعرف بقالكم قد ايه متجوزين وجربت في الفتره اللي فاتت دي ادويه ولا لا، واخيرا هل في سبب واضح ولا لا. ده اللي بيخلينا نحدد اولوياتنا في العلاج، وبيحدد لينا مين قبل مين، بيخلينا نصر ونأكد على أهمية إيقاف التدخين والعلاقة المنتظمة المتكررة في فترة التبويض كوسائل غير مكلفة وفعالة في أوقات كتير، وبيخلينا نعرف ناخد قرار هل نبدأ بعلاج الخلل الهرموني الأول ولا الدوالي ولا الاتنين مع بعض ولا أخش على طول على الحقن المجهري. طب يا دكتور ما تخلينا من الأول نخش على الحقن المجهري على طول لعلاج تأخر الإنجاب، لأن أنا كراجل أنا رافض إني أتعالج. خليني أقول لك إن نسب نجاح الحقن المجهري ما بين 40 ل 60%، وانت كزوج كده كده لازم تحسن خصوبه الحيوان المنوي سواء عشان الحمل الطبيعي او عشان تزود نسب نجاح الحقن المجهري. وبعيدا عن التكليف الماديه انت لازم برضو تراعي الست الغلبانه اللي معاك اللي بتستحمل شكشكه قد كده في الحقن المجهري وبخاطر لبعض المضاعفات اللي ممكن تحصل في بعض الاحيان، فخليك راجل وشاركها شويه. هو ده البروتوكول لعلاج تاخر الانجاب من A to Z لرحله اي كابل حابب يفهم اكتر عن تاخر الانجاب ويعرف كل حاجه، يعرف هو هياخد العلاج ولا ما ياخدوش، ولو هياخد العلاج هياخده ليه، ولو هيكمل عليه شهرين 3 6 هيكمل ليه، ولو هيوقف العلاج هيوقفه ليه، ولو هيعمل عملية هيعمل دوالي هيعملها ليه، ولو هيعمل حقن مجهري هيعمله ليه. ونقول زي ما بدأنا في أول كلامنا خالص إن رحلة تأخر الإنجاب هي رحلة كبيرة ومحتاجة مشاركة من جميع الأطراف، وإن كل اللي علينا كدكاترة وككابلز إن نعمل اللي علينا ونعالج سبب، لكن في الاول والاخر هي رزق 100%. طب يا دكتور انا ما لقيتش عندي حيوانات منويه خالص، دول اكتر رجاله بنبسط لما يدوروني في العياده لاني بكون متاكد اني احسن حد اكون شريك معاهم في رحلتهم الصعبه دي، وده اللي هنتكلم عليه الفيديو الجاي. وطبعا زي ما بكرر كلامي في كل حلقه ان كل المعلومات اللي بنقولها هي معلومات علميه مبنيه على خبره كلينيكيه وطبيه واكاديميه، وصادرها هسيبها لكم تحت الفيديو. ورغم كده عمر الفيديو ده ما يكون بديل عن الكشف الطبي خالص. تمنياتنا بالصحه والعافيه والسعاده للجميع.